Coucou les amis الزوينين، اخباركم؟ صحة ديالكم مزيان؟ الله يحفظكم ليا وينجيكم كامل. يومين غبرت في les stories، يومين les amis، ولكن الصراحة ملي كنكون في الدار ما كنديرش les stories. وحاجه اخرى، كنوجدوا واحد الحاجات اللي زوينين، داكشي علاش هاد السيمانة الصراحة تكون عندنا مشارجيه. الا لاحظتوا من اثنين وانايا خارجه، كنمشي نقضي شي اغراض اللي قريبا ان شاء الله غادي تسمعوها وغادي تعرفوها. حب كبير ليكم، والا درت اليوم les stories خليكم معايا، كنحبكم بزاف. Voilà حبابي الزوينين، دابا جيت اليوم ندير soin de visage. نتوما عارفين الصيف، ويلي عرفتي دوك الشموشات والوجه كي كيولي، وقالت لي وجهي عامر les points، ويلي قالت لي عامر. ايوا دابا لقيتوني ندير soin de visage، خليكم معايا قبل. It seemed that life was so wonderful, a miracle. Oh, it was beautiful, magical, and all the birds in the trees will make you sing it so happily, so joyfully, oh, playfully, watching me. حبابي الزوينين، حتى هاد الحبوبه كانت باغا دير معايا soin de visage، هي اللي خيبت ليا الامور ديالي. عرفتي هادي وهادي ناضوا ليا جوج حبوبات، عباد الله. عرفتي كرهت كرهت كرهت. عرفتي شنو دارت لي بحال هكا وقصحاتني في هاد الحبوبات. ايوا الصراحة soin de visage عرفتي كان حالته الوجه ديالي. ايوا اليوم الصراحة خصصتو ندير soin de visage. ملي نكمل دابا نمشي نقضي شي اغراض اللي قريبا غتعرفوها ان شاء الله باذن الله اذا شاء الكريم. كبير لكم. سمعوني les amis، هنا بغيت نشوف الناس اللي كيتبعوني كاملين، واش بحالي واش ماشي بحالي. بالنسبة لي انا غادي نخلي لكم هنايا اللحم، دجاج، حوت. شكون اللي كيفضل الحوت بحالي احسن من الدجاج واللحم؟ انا عندي اول حاجه، اشنو؟ قولي لي فاش. تبي تقولوا لهم فين هي افضل حاجة عندك؟ اه، افضل حاجة وهداك الشيء اللي قلت. الشري عارف الدجاج، ما عرفش بلي الحوت هو. لا لا، افضل حاجة عندي، لا ماشي افضل حاجة عندي هي الحوت، يعني كنفضلوا على الدجاج وعلى اللحم. نتوما فين اللي أنا ما كنتش كتفضلوا؟ كنبغي انت الحوت. شنو؟ انا ما كنتش كنبغي الحوت، ولكن ما كنفضلوش على الدجاج. الدجاج هو الاول، الحوت. اويلي الدجاج انا يا الحوت وراه الدجاج عاد اللحم، ما عنديش معاه بزاف. نتوما جاوبوني هنا. Coucou les amis، ça va؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. شوفوا ما ديوهاش في هاد الاحمرار اللي كاين، حيت يلا درت واحد ال soin، انا وفايزه درنا واحد le soin. احمرار. وصافي دابا يلا سالينا le soin، ناكلو صحة وراحة فائزة. المهم خدينا الحوت bien sûr، وخدينا salade، و déjà شربنا les soupes واعرين ياك، خطيرين. It seemed that life was so wonderful, a miracle. Oh, it was beautiful, magical, and all the birds in the trees will make you sing it so happily, so joyfully, oh, playfully. شكون بابا جا عندنا؟ هاي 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 هاي، والله العظيم الى نهار كبير هذا. اش اخبارك؟ صحيحه؟ الله يحفظك ليا وين جيتي. ايوا كتشم شي رويحات، كتشم شي رواحات الخطيره. داكشي خاطر ماشي. ماما جيو عندي، جيو عندي، جيو عندي. دابا ال story اللي كان خالتي نعيمه، هذاك الشيء الخطير، story اللي كان قبل، لقيت بزاف د الناس بحالي، الناس اللي كيتبعوني بحالي. قلت لهم ما بين السمك واللحم ولا الدجاج. انت يا ماما شنو كتفضل؟ طيبات. انت قطيبه ماما الشوا. لا، بابا الحوت بابا بحالي والشوا. السمك. الحوت هو الاول. الحوت هو الاول بحالي. لا ولكن انا الثانية الدجاج صراحة الله. ايوا خوتي خليكم معنا les stories. ماما كيباش لك وجهي منور شي حاجه؟ لا تبارك الله، وصل عندي ديما منورة غزاله تبارك ديما الله. هي، ولكن وجهي. اه وجهك غلط شوية هذا. هو ماشي غلط، soin de visage، درت soin de visage. لا عليها هو منوره. الحبوبات هي دارت معايا. لا لا، دابا تمشي، دابا تمشي. على سلامتك سيدي سفيان، حنا نبقاو نتسناو. ايوا على سلامتك. شكون رابح؟ ايوا راه مش نقول لك راه ça va. ايوا راه لاعبين على الرامي يا سيدي، على ستة طروح، اللي ربح غادي يكون داكشي خطير. بابا داير فينا حاله، ما خلانا نربحو حتى تريح واحد. سيدي سفيان رابحنا واخا متبع الفيلم. الخاسر فينا. لا لا لا، ندخلوا نلعبوا compagnie. ياك؟ وانت تايق في راسك؟ يلا النتيجة على التالي، يلا يلا سير الله يسخر.